شايفه بالنطام يطلع كلها دمار. هسه لو انك تشوف قبلي كلها دمار، كلها دمار يا خي. طلع اتفرج مسخ على المحلات هذول هيك تهدمني طلع. هسه الدار جوا ما بعرف شلونك كمان. خش بدي اتذكر، بتذكر زمان اللي مضى على دور ابو زكريا، بتذكر وهذه الايام اللي مضت وراحت، راحت. هذا الزمان اللي راح، راحت. الحرب الروسي في الاجواء، طبعا هذه منازل سويت بالارض تماما من جراء القصف الروسي على مدينة اللطام. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، قصف بالطيران الحرب الروسي على مدينة اللطام بريف. مظلات، مظلات على الله. قصف صاروخي عنيف على مدينة اللطامنة. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر.